قلي من وين جبت هيدا الشي؟ أنا ما شفتك عم تشتريه اليوم. اهتم بأمورك. بجميع الأحوال الواحد لازم يكون عنده دقة ملاحظة ليلاقي هيك اشياء. هيدا منه خنجر عادي، هيدا فوربا، وجوده كتير نادر. نيالك. طيب أنا رح نام هلأ. ليه انقطعت الكهرباء هلا؟ شو قصة مولد الكهرباء؟ صار قديم ومصدي. يا ويلي، ممكن يكون هالمولد مسكون كمان؟ ايه مش معقول، هالقطعة القديمة عم تضايقني كتير. جامبو، تعال هون، تعال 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 شوي. اشتقت لي شي؟ تعال جامبو. جامبو شو قصتك؟ جامبو رح ارجع لعندك بعدين، اتفقنا؟ في كتير عتمة هون، وينهم كلهم؟ ماما، بابا، شروتي، وينهم؟ بو بو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. شو هيدا يا جماعة؟ موتوني من الخوف.